ليك، merci beaucoup. هذا القفطان من تصميم المصممه امل بالقايد، والمكياج سيمو تومي، والمجوهرات من روبيز. كنشكرهم بزاف على هذا الاطلال. القفطان الهوية ديالي وكان اللي كنفتخر بها بزاف، ومهما لبست القفطان كيعطيني واحد الهالة اخرى، فدائما غنبقى نلبس القفطان. بصراحة انا كنعرف ان القفطان مغربي وغيبقى مغربي. ان شاء الله كنحضر لواحد عمل صيفي، تنتمنى ينال الاعجاب الجماهير. merci beaucoup. عويناتك، merci beaucoup. شوية ديال الانضباط في التغذية والرياضة هو حياتي. شكرا بزاف.